أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لقد حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. حريص
حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق